دمتك هذه كيف تندار دمتك عندك انا في الدم معناها هكا دمتك سهلة يعني دربوكة مش الأغنية هذه نبي نديرها النشيد الوطني بتاع حياتي نبي نغنيها كل يوم من أول ما نوض الصبح بالمرة دير عالم مكتب عليه نبي نتزوج نبي نتزوج نبي نتزوج يا ندير عالم ومسخط بكل وبالخط العريض وخط عليه نبي نتزوج ونعلقها هلا فوق السحاب وخليها كلها تفرج تبي شوية علي روحك رش نباتك يضيح وينطلع وتجيه ثعلبة باه انت اليوم بتكملها تثنين زقي ما فيش اغنيه او شنو وفي اغنيه غير عايش الحاله شويه انا بس يا سيدي ايش الحاله بعدين تو غنينا خلينا نغير جو غلط سالتك في دينك كم عمرك انت 23 سنه انا 23 نقلنا يا بدر الاغنيه هذه مشي لك بك البدوري راه روح انزل مع السحابة خير بس حفظها انا كان كمك انت تنزل يا راه مشهوره تنقلنا ما يصير شيء دون ما يطق عمرك 35 سنه ثم فوق مستحيل تعيش الحاله وتغني معنا باحساس الاغنيه هذه بالذات صح يا شداد مظبوط نقلنا معناها روح لا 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 تنقد معكم بس مستمع ما غنيش نقول شيء خلوه والله يا شدو صعب علي ما تغنيش بكر مش مغني لا ترقص لا تصفق لا تدير شيء نسمع بس بحالي نرجع في حوش وعويل وزوجاتي هم الثقيل يتشقى بحالي يا وتشوف حالي مش كتير الحوش تحوس يا تسرق يا تكون وزير اصلا مش كتير فلوس ينسى شي اسمه ضمير بيش كتير الحوش تحوس يا تسرق يا تكون وزير أصلا بيش كتير فلوس تنسى شي اسمه ضمير كان خدمة خدمنا ودرنا جهلنا غير طايح سعدنا تشوف حالي يا الحكومة كيف يصير في فلوسي على عمر كمل رزقي من البترول يطير زمان وتوا كيف الحل يا الحكومة كيف يصير في فلوسي على عمر كمل رزقي من البترول يطير زمان وتوا كيف الحل قرعتين فيها رعابي عليها وما عاش فيها ما صبري قليل قرعتين فيها ما عاش فيها رعابي عليها وما صبري قليل يا صبري قليل انت اليوم في الدربيك عندك مشكلة راه وشداد اليوم عزفه مش قوي هيك انت تحسها انه ضعيف اصلي حزين يا راجل نبي نتجوز يا راجل وحتى لون يا اللحن بتاعها حزين هيك يا وش وعويلك صامت اللحن كلمه تعرف ما يحس النار اللي وطيها يا راجل كمك انت تقعد في سمافر حمر لي 40 سنة انا ما عايش ولا خضر بكتب مش انت قاعد ضايط فيها في الخضر تو توصل عمرك 35 سنة ويصير لك الزر وبعدها يولع الحمر عندك لو يبالك كأنك يا شداد بيب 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 كأنك
والله قلبتوه على السيمافروات قلت ندير جو بكي تفطنوا لي. قوي والله يا طلال. جواز جو نقلنا جواز شيء مهم في الحياه. جواز سفر مهم ها لما تسافر. تبي جواز سفر يا رجل. حوش وعويل يا رجل حوش وعويل. ان شاء الله يطيح عن شنباتك قبل ما تتزوج انت.